الكامل لمحمد فتحي يكون عامل لقاء روعه روعه روعه، ولكن اليوم بقى جاءت الريح بما لا تشتهي السفن. الكوره دي يا محمد يا فتحي من كوره جديده مع الفار، ومعانا الاستاذ الجميل عادل اسماعيل من بدايه اللقاء بيأكد مع الفار من نجوم اللقاء. اذا النهارده معانا اساتذه كبيره في الكوره واساتذه كبيره في السياسه، ومعانا مجتمع متكامل بالنسيج متكامل بين الرياضه وبين الثقافه السياسيه وبين الثقافه في امور اللي موجوده معانا كلها النهارده. عموما محمد بدير من ثاني سيد عبد الرحمن اهو في نص الملعب، ايضا في اللوائح الكرويه وفي المعلومات اللي بقالها 100 سنه عايز تسال عنها. هنا صبحي موجود، كابتن صبحي موجود يكلمك عن تاريخ الكوره من اول ما ابتدى، ويكلمك عن اكبر من كتبوا عن كره القدم من زمان ومن قديم وكره العربيه. وبالتاكيد اذهب الى ميونخ العاصمه الالمانيه، هناك اعظم من كتبوا في متحف الاجناس البشريه، هناك اعظم من كتبوا عن كره القدم وعن التواريخ اللي مكتوبه وموثقه، وان الانجليز هم اسياد العالم مباشره. من ثاني من جديد سيد عبد الرحمن من ناحيه الشمال محمد بدير يعمل واحده حلوه لصابر ابراهيم، نص الملعب مصطفى العطافي عند محمد بدير من جديد، والعطافي والدير والعطافي والدير، وهنا كره موجوده وصفاره من حكم اللقاء والكابتن المتميز النهارده الكابتن ماهر كامل. ايضا من الحكام المتميزه وحكام الدرجه الاولى. الروائح الجديده والقوانين الجديده اصبحت بتنص على حاجات كبيره عموما من تاني كره معديه على رمزي مطلع كره على الانجليزي. اللقاء رجع من تاني ومن جديد لنقطه البدايه، رجع ضمره مع اتحاد ضمره، رجع ضمره مع اتحاد ضمره، لسه من جديد يبحثون عن الفوز. اصبح ضمره بعد ما كان بيبحث بقى عن التامين اصبح يبحث عن التعديل، يبحث عن السياده من جديد. كان ضمره يبحث عن التعزيز عن الزياده بهدف، اصبح يبحث عن الزياده بهدف واحد، عن الفوز، عن هدف يدخله لبطوله هذه الدوره القويه جدا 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 في اليوم الجميل جدا والرائع جدا لنهارده معانا. رمي التماس من جديد ناحيه الشمال، رمي التماس لمصلحه الفريق اتحاد ضمره من البدايه يا حبيبي، من البدايه رجعنا من جديد مع بعض على السلم تحت من جديد يبحث كله بقى. هنا على طول كوره معديه ناحيه اليمين وصفاره موجوده وضربه حره لمصلحه الفريق اتحاد ضمره. بعد الهدف اصبح هو الاخر يبحث، كان على فترات بيبحث، لكن كان بيبحث عن ايه؟ كان على فترات بيبحث عن الفوز، عن التعزيز، عن هدف يدخله للزياده للاطمئنان، يبقى هو يطلعه الى المنصه هنا الى الاساتذه الافاضل الكبار اللي موجودين معانا النهارده، يكون معانقهم ويكون قاعد معاهم هنا في المنصه الكبيره. دايما من جديد سيد الايزي يبحث نص الملعب، احمد العطافي كره معديه خطيره، احمد العطافي خطير العطافي خطير العطافي خطير العطافي وسيد الايزي يقول لك الخطيره موجوده، بقول لك خطير العطافي عدى اهو عند الخطيره الخطيره عطافي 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 عدت عطافي، لكن ما راحتش عطافي، عدت والنهار والكحلانه ايوه، لكن الاخيره كانت عايزه ايه؟ التوفيق بس، عايزه الكوره ان التوفيق وعدم التوفيق. وشكرا كابتن بشير، اتفضل يا كابتن. أصبحت المباراة على صفيق ساخن أعزائي المشاهدين، 1-1 ضمروا اتحاد ضمروا. يا ترى القادم في إيه؟ الله أعلم. نتابع مع بعض 1-1 من يرفع كأس البطولة النهارده. نتابع مع بعض ونركز داخل المستطيل الأخضر. تتلعب حلوة لعبة خير الله اللي بدأ يطلع قدام أهو، اللعبة الأمنية حلوة من نفس الواحدة مصطفى العطافي ولسه كورة عالية جوه ال 18. مفيش حد يستحمد علام وسيد عبد الرحمن وبدا يهاجم اهو. عاطف خير الله بدا يطلع قدام والحكم مسيطر ند في رمي التماس صالح اتحاد ضمره. 1-1 احبائي الكرام. لسه كوره تتلعب صغيره كده من نفس الوقت حلوه يا ولد يلعب من ناحيه الشمال ماشي عالي بيضم من جوه اهو وعلى طول ما تلاقيش عند حارس المرمى. العبها كده في نص الملعب عند عمرو رمضان اللي معاه رقابه على الثقه كده عبد الرحمن وعمرو رمضان بيلعب معاه في كل مكان. وتتلعب بقى كده على طول عند السيد عبد الرحمن ماشي السيد اهو في نص الملعب ويبص لزمايله اللي هيطلع له يا ترى بحاجه حلوه يعني انما يقطعها بالسته عالي ترد تاني لصاحبك ويطلع عمرو رمضان يطلع حلوه يلا عمرو رمضان يا خبر ابيض اخر فرصه يصلح فريق اتحاد عمرو. الحكم
تسليم حضاري. ويسلم رئيس الدورة للشيخ محمد علام كأكبر منصة سنا والأستاذ طارق شمال والأستاذ سيد زيادة معنا النهارده السيد الافاضل الاستاذ سيد زياده مدير حلقه الدكتوره بالفتوح الغربيه، ومعانا الاستاذ طارق الشمال ممسك عام دعم بالفتوح دكتور ايضا الفتوح، ومعانا الدكتور او الاستاذ عادل المزيد برضه ايضا من حمله الدكتور على الفتوح، ومعانا الاستاذ سمير غندور ايضا من الحمله، ومعانا الاستاذ محمد علام، ومعانا النهارده في المنصه ايضا الاستاذ عادل اسماعيل والاستاذ سامي، ومعانا الاستاذ صبحي، اساتذه كلها افاضل والناس كبيره كلها وقيم جميله جدا موجوده النهارده هنا ومعانا وسطنا النهارده بين النجوم. اذا النهارده انا باكد المره ال20 والمره الاخيره ان ما معناش حد خسران، معانا فريقين عملوا لقاء قوي جدا، ومعانا منظم الدوره الكابتن خالد الزاهد. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا كابتن الشي، شكرا كابتن شوقي، شكرا للجمهور اللي حضر النهارده على حضور المباراه النهائيه. نشكر اللعيبه اللي قدموا مباراه ولا اروع ولا اجمل ولا احسن من كده. بعد من فتره ما شفناش اللقاء القوي الجميل على ارض امره. نشكر جميع لاعبي الفريقين على هذا الاداء الرائع. نشكر حكم اللقاء، نشكر الساده الضيوف اللي حضروا النهارده الاستاذ طارق شهاب والاستاذ سيد زياده، ومعانا عالمنا الكبير واستاذنا الكبير الاستاذ محمد علام والاستاذ علي المزيد والاستاذ علي اسماعيل. طبعا بنشكر الجميع، وجاء الان دور التكريم. طبعا بنكرم احسن اخلاق واحسن حكم النهارده هو حكم اللقاء الكابتن ماهر. وبنلاحظ خطوات طويله يا جماعه، هنا اللجنه المنظمه وهنا اللجنه اللي رعت الرعاه للبطوله دي هنا على ارض ضرب اللي موجوده. كان لازم من تكريم الشباب واحسن ناشئ الكابتن معاذ. معانا نجوم المستقبل دايما هنا بيطلعوا من الناشئين، دايما المستقبل يبدا بالناشئين. معانا معاذ من النجوم الجميله ايضا والمميزه وصاحب احسن ناشئ في البطوله. الدورة ما جبناش من الهداف، معانا هداف الدورة الكابتن عمرو عادل. معانا هدافين الدورة وولد عمرو عادل، ودي الوسط دايما لازم يكون عوام وسباحة كابتن ابن الكابتن الكبير الجميل عادل اسماعيل، عمرو عادل اسماعيل. المتعة دائما في الاهداف وهنا مع الكابتن. طبعا لازم نقلق احسن فريق، وطبعا طولوا وهو احسن ناشئين فرقة بشبيش متمثلة في الكابتن وائل. كابتن وائل احسن فريق في الدوره هو فريق بشبيش، متكون في الفريق هو الكابتن وائل. الكابتن وائل ايضا من الشخصيات المحترمه القائمه دائما على تنظيم هذه الفرقه الجميله اللي بتنافس دائما وبقوه من الفرق المتميزه. كابتن وائل هو فريق بشبيش، تحيه كبيره لكابتن وائل. احسن اخلاق طبعا الكابتن انور من فريق رينا. احسن اخلاق في البطوله هو تقريبا مش موجود معانا، نسلمها لحد تاني لكن بنأكد فريق شكوكو. فريق شكوكو من اللعيبه المهاريه جدا والمحترمه جدا. لو حد يستلمها عنه يا جماعه، لعيبه بتفتح الناس كلها واللعيبه محبوبه جدا جدا هنا. استلمها عنه كابتن ايضا مميز جدا هو حسن الناشئين الجميله. طبعا حامي الملاعب معانا الاخ السعيد المناوي. حامي حمايه الملعب والناس المحترمه جدا موجود معانا هنا بيصلي. جاء فريق المركز الثاني. جوائز المركز الثاني اتحاد امرو، فريق اتحاد امرو المركز الثاني الجوائز. عشان الوقت بس يا جماعه لو سمحتوا. جوائز المركز الثاني يتسلمها الكابتن محمود عباده عن فريق اتحاد امرو كاس البطوله التأسيسية. تحيه كبيره للكابتن محمود عباده ومن فريق اتحاد امرو بكامل نجومه اللي ادوا لقاء النهارده. لكن يوم من اكثر اللقاءات اللي جرت هنا في امرو بين فريقين كبيرين جدا جدا جدا. معانا هنا المركز الاول
الصاوي يستلم جوائز كابتن محمود الصاوي ولجنه التنظيم والرقابه اللي قامت هنا من وزاره تنظيم جميل جدا في البطوله وتنظيم روعه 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 النهارده معانا الاستاذ محمود الصاوي هو عارف ان لعيب كوره لكن شغلانه الاول كان لازم البطوله لها لازم بطل، ومعانا فريق البطل المركز الاول والقائد الكبير واللاعب القدير السيد عزوز، ومعاه عاطف خير الله. نتكلم كده عن الزمن الجميل ومن جديد يعيد نفسه سيد عزوز احد النجوم اللي برز في نجم جميل قبل كده في زمن جميل، ولا زال اليوم موجود معانا كمدير فني جميل موجود معانا النهارده. ايضا الكابتن الجميل عاطف خير الله ويتسلمه جوائز البطوله محمد كازو، ايضا النجوم اللي جابت على اللقاء اليوم وقتين كبير في دفاع الفريق. كف ضمره على نجوم كبيره وكثيره النهارده، خط ضمره كان مليان بالنجوم، وايضا فريق كف ضمره مليان بالنجوم. كابتن عاطف خير الله انا نفسي اشيل الكاس الاول، وده لو نحقق لك النتيجه ديت الشرطه قول له شيل الكاس يا كابتن عاطف خير الله. كاس نعمل الكاس بالاستاذ سيد زياده، كاس البطوله من الكاس الكريم سيد بهاء زياده كاس البطوله من الفريق واتحاد ضمره عايزين نتكلم